السلام عليكم خوتي وخواتاتي. اليوم الهدرجي حاب يقول سلام الناس اللي دير الخير، نقولوا فرحة دايمة، الفرحة دايمة اللي عليها الناس قايمة، وهاد الشبيبة اللي ما عادت نايمة. الحمد لله داروا اليد في اليد باش صارت الفرحة والبسمة عايمة، فيكم صارت الوجوه صافية والتبسيمة على الوجه غالية، معاكم العقل فطن والقلب نسى الحزن، معاكم الفرحة في الوجوه تتنرسم، ومعاكم حتى اللي يكون زعفان يتبسم، معاكم اللي ما يكون عنده إحساس يتأثر ويعمل الشي اللي ما كان من عنده ينتظر، اللي كان معقد تحرر بمحبتكم تخدر وصار للخير يعمل غير المخير. نتوما يا موالين فرحة دايمة اللي رجعتوه مولا عضوية، ولا ليه فعل الخير حاجة عادية، قويتو فيها الروح الوطنية، معاكم ولا يتسامح ورجع مولا عفوية، أخلاقكم الأدبية تشدو فيه وفيه، ترجعوا الصغير مسؤول ولا كتاب ورافد المحمول. خوتي وخواتاتي والله غير معاكم لقيت راحتي وصفات معاكم نيتي. نتوما يلي جمعتو الشامي والبغدادي، نتوما اللي تقولوا المهم يفرح وليد بلادي، هادي سيرة أمتنا الأمة المحمدية، هادي تربية والديك ووالديا، هكذا مربين الزوالية هادوك موالين نصف شهرية. ربي يرزق الزوالية وربي يكثر من مثالكم ويطلع شانكم، نطلبوا من مولانا يعطيكم ويمنيكم، وان شاء الله في العون معكم. نقولوا ربي يكون ان شاء الله في العون ويقدر كل مولا نية شريفة، يلي تفرحوا الراجل المسكين مولا اليدين النظيفة، ولا ديك البنية الشريفة المنسية، يلي تلموا الصغير والكبير عابر السبيل والفقير، يلي تحسوه بالعائلة بحضوره معاكم ما يخمم ما يحير. نتوما يلي ما دقتوا بن داركم وما سهرتوا مع جيرانكم، نتوما يلي وين كاين خير تقولوا رانا في خدمتكم، نتوما يلي خيرتوا الفقير على اهلكم، ربي يعطيكم على حساب قلوبكم. نتوما صح الهلال المرسوم في قلبكم احمر يجري ويلمع في دمكم، فرحة دايمة نتوما فخرنا وامثالنا، وين ما مشينا رفدتونا راسنا وعلامنا، وان شاء الله هذه عادتنا ونخليوها لولادنا يربيو بها ويولفوا بها احفادنا. الهدرجي يهدي الكلام هذا ال groupe فرحة دايما، نقولوا ان شاء الله ربي على العام فرحانين، ان شاء الله على العام ربي قدرناه ونديرو غير مليح. خوتي وخواتاتي سلام.